Hi، كيفكن؟ من بفرين ببلجيكا. تغيير المكان، تغيرت مكان الإقامة بالنسبة لإلي، فما بعرف قد إيه هذا ممكن يأثر علي. يعني تغيير مكان الإقامة، يعني تغيرت الظروف المحيطة فيني، تغير الأصدقاء المحيطين فيني، صار في عندي أصدقاء جدد، صار عندي أشخاص آخرين عم بتعامل معاهم، محيط جديد، ظروف جديدة. هلأ قد إيه ممكن تكون هي الظروف أفضل أو غير أفضل، هي اللي ما بنقدر هلأ نحددها يعني من البدايات. ممكن نحن نطمح دائما للأفضل، بس الواقع هو اللي بيحكي. بنقول إن شاء الله دائما الأفضل للجميع والخير للجميع، لأنه بالتأكيد كلياتنا بنتمنى الخير لأنفسنا وللي حوالينا وللناس اللي بنحبهم. يا رب الخير، وكونوا بخير.